السلام عليكم يا إخواني. اليوم نتحدث في موضوعنا على كيفية التفريق بين الذكر وأنثى الكناري وهم فراخ العش. أول شيء يا إخواني، كيف نعرف بأن الفرخ ذكر؟ الذكر دائما يا إخواني يصدر صوت، وهكذا نعرف بأنه ذكر. ثاني شيء يا إخواني، تقوم الأم بإطعامهم. نلاحظ دائما أن الذكر يتغلب على الانثى، يعني يأكل قبلها، والانثى تظل صامتة حتى يأتي دورها. وتوجد طريقة أخرى يا إخواني، وهي عن طريق المخرج. نلاحظ أن المخرج الأنثى دائما يكون قصير وعريض، ومخرج الذكر يكون طويل ومنحني قليلا كما نلاحظ الآن في الصورة. وهناك أيضا طريقة أخرى، وهي عن طريق الذيل. عندما يكون الذيل يا إخواني منحني إلى الأسفل فهو ذكر، وإن كان صاعدا إلى الأعلى فهي أنثى. وكامل هذه المعلومات التي تحدثنا عنها هي أمامكم في الصور، ولا تنسوا الاشتراك لكي يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.